سلام تانا كاب ساتلايت تلفزيون إرسات تبتحكم كبرات تقاتلتنا نلومي زدلنا مدب حزنا لكم كريمنا لنا نمكتالكم بخبرنا عدم مثل دك أنستيون مخبار استغفل واقع حدا كابتم عبيت عيوتات ودب حبرات هاجرات مخبار مثل دك أنستيو دك أنستيو كم كلهم زيقاتات عالم عبتمرتي سراح بوليتيكا محبراو هيوت كي قلالان أكلاون سنا أمراو متقعتي كي بتحنن يكتاتل لعلي سلاسة زخونون دك أنستيو زملكوتو عن قطعة دما كمو كسيتك أزون وعلات كلن حاجرات عالم فريمان لومين كتكبرهم دما هرديك يبلع ازمع بالزقن بقليل السبت حيكونان ملو عالم زلوا دك أنسيو ببجيزيون درجون كبر واقع كفيلانين ولا كانوا خلاتن عبز متنتان كبير انتخونا قال كبعتن كنتاكس أولمب دقوش فرنساوي تطابقيت سبعو مسالات دك أنستيو دراسيتن بوليتيكانيانيا كام اون قدامي تتصارقي لعنة زتغالسات مخانا يقلت أولمب صدراء برجواتات كبرتيوم نيرم قانا قوال 14 عمد كلا مس حدا زي تفكرو سبعي أمرعما بدحر زي نوعو فتيحة نتفكرو سبعي تمرعا إز دحروي سبعي بحدا قامويتو بدحر إيوغناي تمرعوتن بزيد اللي كمرعة مقابر فقرن أمنتن يدما تبل عب شحن شوعات ميتن سوسان شموتن كابتا زنبرتا كتمانا باريس جيزا مس بزحات فلوتات سبات كتلا لدما عدل رخبات متصحفت دما كتصحف جمرت عبت جيزيتي كل حزب فرنسا أقل نايتو نقصي نيرو درستون نتو نقص مقصيهم تصحفو نيرام نساقن نت السلام دا عقباب كتحصل جمرت عب شحن شوعات ميتن سمانان شمونتن آويات قالايو نخسمع زمحتان تحوف أقربات كام سقاد دما كريوا جمرو بزكي توسنت عبتي مستاف دك أنستيو عب تواسقو كام نوري زغط أرالو زنبارا جيزي تساتفات تسألعتا بزحو أتقعوها دما نساقن أنا وسيناي صلاتي ولا تبزحو كسنفو مي كعوتي دما بلات ኣብቲ ግዜቲ ሰውራ ፈረንሳ ዝጅምረሉ ግዜ ነይሩ ነቲ ቃልሲ ብሓጎስ ተቐቢላ ድማ እጃማ በርከተት ድሓር ግን ብውፅኢት እቲ ሰውራ ይተሓጎሰትን ንመሰል ደቂ ኣንስትዮ ዝጎስዩ ኢላ ድማ ፅሑፋት ብምድላው ዘይዕግበታ ክትገልጽ ጀመረት እቶም ሰውራውያን ንመሰል ደጋታት እቲ ሃገር ዝምልከት ድንጋጌታት ኣዳልዮም ነይሮም ንሳ ድማ ኣብዚ ውዕላት ደቂ ኣንስትዮ ተረሲዐን ኣለዋ ደቂ ኣንስትዮ ነፃ ኮይነን እየን ተወሊደን ኩሉ ግዜ ድማ ማዕረ ደቂ ተባዕትዮ እየን ብምባል ኣብ 1791 ንመሰል ደቂ ኣንስትዮ ዝምልከት ናታ ድንጋጌታት ኣዳልያ እዚ ድማ ታሪኻዊ ንመሰል ደቂ ኣንስትዮ ዝምልከት ሕግታት መሰረት አንጸፈ እቶም ሰውራውያን ህዝቢ ብጅምላ ይኣስሩን ይቀትሉን ነይሮም ንሳ ድማ ደው ኢላ ተቃለሰቶም ኣብ 1993 ድሕነት ዓደቦ እትብል ጽሑፍ ኣቅረበት ኣብዛ መጽሐፍ ዝተፈለየ ሓሳብ ዘለዎ መቕታል ክተርፍ ሰባት ሕልኖም ክፍትሹ ጉዳያት ብድምጺ ክውሰኑ ጸዊዓ ብድሕሪ እዚ ተኣስረት ጸረ ሰውራ ዝብል ክሲ ድማ መስረቱላ ንዓኣ መቕታል ደቂ ኣንስትዮ ፈረንሳ ኣብ ፖለቲካ እቲ ሃገር ንኸይሳተፋ ጽቡቕ መጠንቀቕታዩ ብምባል ብሞት ከም ትቐጻዕ ገበሩ ማላላ ዩሱፍዛይ ማላላ ኣብ 12 ሓምለ 1997 ኣብ ፓኪስታን ተወሊዳ ኣባ ምሁር ኮይኑ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ቤት ትምህርቲ ነይርዎ ንሳ ብጣዕሚ ፈታዊ ትምህርቲ እያ ነይራ ግን ሕማቕ ኣጋጣሚ ኮይኑ ጣሊባን ነቲ ዝነበረቶ ከተማ ምስ ተቆፃፀርዎ ኩሉ ነገር ተቀያይሩ ቴሌቪዥን ምርኣይ ሙዚቃ ምስማዕ ከምኡውን ደቂ ኣንስትዮ ከይመሃራ ከልኪሎም ጓል 11 ዓመት ምስ ኮነት ብጋህዲ ደቂ ኣንስትዮ ክመሃራ ኣለወን ኢላ ክትንቀሳቐስ ጀመረት እቲ ኩሉ ብጣሊባን ዘጋጥመን ድማ ኣብ ቢቢሲ ቀሪባ ገለጸቶ እዚ ድማ ዕላማ ገበራ ኣብ 2011 ሊቀ ጳጳስ ደንስሞንድ ቱቱ ንሃገራዊ ሽልማት ሰላም ህፃናት ሰሚዮማ ኣብታ ዓመት እቲኣ ንመራሒ ፓኪስታን ረኺባቶ ናይታ ሃገር ሽልማት ሰላም ድማ ሸሊምዋ ኣብ 2012 ካብ ቤት ትምህርታ ናብ ገዛ ትጓዓዘሉ ኣብ ዝነበረት ግዜ ሓደ ኣባል ጣሊባን ኣብታ ትጓዓዘላ ዝነበረት ኣውቶቡስ ተሰቕለ መን ያ ማላላ ኢሉ ነቶም ተምሃሮ ሓተቶም ተኪሱ ኣብ ጸጋማይ ሸነኽ ርእሳ ሃረማ ኣይሞተትን ብኸቢድ ተጎድአት ንሕክምና ድማ ንዓዲ እንግሊዝ ተወስደት ህዝቢ ዓለም ድማ ክትሓውየሉ ጸለየላ
بزخنا دحري ناي أوارح مطبحتي حويت كساب كلن دك أنستي عالم ناي تمرت عدل زرخباك على اسمها دما وسنات. إيميلين بانكرست أب حملة 1958 أب عاد إنجليز توليدا صدرا أزيوم هابتامات كوينوم كلتيوم أبولوتيكاي نطفو نبارو انداغو بوزت كتكيد كلا أتحزا دك أنستيو أب تهاجر حما أمخانو كتملكات جميرا إز دماك غيار على وبلات أب شحن شعتميتن سلستن حبرت دك أنستيو زبهال محبر مسرتات اتقاندي على ما سرحا دما دك أنستيو أب مدماز كساتفا لون زبل نبرا أبارات نايز محبر دمت أنخص مع أزيو حيال قونت أو كالسي أكايدا قبرن برزربا عيد لناني لنج الرحا مساخوتن هزباو نبرتن سبابران عنوان حاويا بارعا مقبينا يمحسام أدما قبرا إذا أقوا بزح جيزي مس بوليس أقاجوان بتشكانه أقافعوان كاموان أسروان اتي آبل عليين زوارج زنبارة أب متحتات كواتس مس جمرة هزبي كدقفن جمرة أب شحن شعتميتن 14 قدما كوينات عالم تولعا أبالات إز محبر دما أبتي كوينات بجغننت الجامن أبركتا كوينات مستودة اتمحبر استوسنا عوتا مزقبا كاب 3 عامتن لعلي زخونا نبرز اللون دك أنستيو كاد مساة تفقدلن كالسن مولع عوت نخلو وقن أبرتي عن تعارا تعوتت دما عاد إنجليز كلن دك أنستيو كاب دك 21 عامتن لعلي كاد مساة زخل على حوقيا صديقا جن حماق عدل كوينو تاملو عدمي أدك أنستيو نخد مساس تقالست إيميلين أقديما كان مخلطة سمون مويتانا برات ناتا مسواتي أبتا هاجر أزيو عبي أغالبو رخيبو قالات زيكونا قبريو زاد لينا يلوم تقرحولا أب كابرا لعلى 15 حزبي عجبوا إيدا بويلز كاب قالا يستولدت تقلام أمريكاوي تتابعيت سبع مسالات يانيرا نسا آزيا دفار تقرب بنعبي زقبر عمت عليت النت تتابعيت سبع مسالات دك أنستيو غازتينيان مداريتنيا قال 14 عامات مسكونة صدرا بحمام ويتوم حلافنت معبايا حواتها دما ناتاكونا ممهور كوينان دا سرح دما ينفرست مهار نيرا أبزي جزيزي دمايا تقرع عليت النت نتقطاوي معرنتن كتقالس جمرات أب 4 ميازيا شحن شو من 1984 ببابور كتقعز زيلا أب قدما يدرجا كوف كتبل زخئلاتك كيت حيزاني را يستقعات أرقنت اللان بمخانا بوتا نتعدو كتقرفلهم نسا دما نابتو تحد زدرجو بوتا كتكيد عزازا أبيت يستقعات أري قوتيتو كواس دافتينو أعداو حرمتو مسكالوت بتصوتو كوينو دما قوتيتو عليا بدحر زي طبقة قوتيرا تخراخرت $500 دما تخحسات اتناي بابور كامباني يقبايلو نتوساني على وطا كابزي ساعات زي جميرا غازت إنيا كونت أنصار أدلو دما أبرتي عتقالسات إذا غازت إنيا لولا زبل نايبر عسميا تتقم نيرا بسرعات مصنعتي زحلفو صحفات بمقراب دما قبنات سندتنا قالعتن أبشحن شو مونتا 9 سلسة دكان زنبرم تسلمتي عرختا صعدو نعبنياتات كابتي تعقيبهم ملو زنبرو مدبر بوليس غوتيتون بموتا قاتلهم نتفصامت تخطاتيلا بدقيق بمزقاب ناب مراخب بزحان كمزق على عقبرات كاب شعو جميرا دما نزناي عدا باي فردي نخترف تعاطيقات قالسات دحرموت زوم سلسته بصوتا اب مصنعت استمركسو تحسو زلوت ابصاب تقرب نيرا از دما بزحت صلاتي فطرلا اموداتا دما ناي حزبنا عبي تلاعيلو بيت صحفتا اعنوون افرارسولان ناب شيكاغو دما قيرت ابو دما بزحت محبراتن دق انسيان مسرتات نمسل دق انسي دما ابرتي عتقالسات ناديا مكسيكاوي تقالاسي سبع مسلاتيا اب يونيفرسيتي انثروبولوجي صنيعه تمهاريت ابزنا برتلو دما ابال بايتو تمهارو يونيفرسيتي كوينا انصار امص بلشونا ጭቆና አካላውን ስናምራውን በደላ ደቅ አንስቲዮ ተማግታ ከምኡውን مسوار ፖለቲከኛታትን ጋዜጠኛታትን ደው ክብል ተኸራኺራ ብፍላይና ማሃዳሪ ከተማ ቬራ ክሩዝ ببلشونا رعد بمفتارون نتقاومتي بحيلي كدقص بمفتانون بدهيلاتو بزح جزية تأثرتن تقطقطتن أب زي نبرتلو جزية دما جزء زرفوا نسا كل جزية أنت تقتيله إذا أم حداري زقتلن نسبل نيرا أب كلتشن عسى تحمشن كونتات دحنتا عند بعسى مس كده نتاز نبرتا كتما بمقدافنا مكسيكو سيتي جيزا
ኣብ 31 ሓምለ 2015 ድማ ኣሳቂዮም ቀጥቂጦም ዓሚጾም ረብዓይ ርእሳ ቀቲሎማ እቲ ፍጻመ ዓለማዊ ቁጥዕ ኣላዓኢሉ ምትእትታው መንግስቲ ዘለዎ እዩ ብምባል ድማ ተወቂሱ ቤተሰባን ተጣበቅቲ ሰብኣዊ መሰላትን ፍትሒ ንኽረክብ ተንቀሳቂሶም ሰበስልጣን እቲ ሃገር ግና ግቦም ኣይገበሩን መደምደምታ ስለዚ 8 መጋቢት መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ክኽበር ከሎ እዛ መዓልቲ ኣብ ሙሉእ ዓለም በብሃገሩ ከቢድ ዋጋ ዝተኸፍለላ ምዃና ክንዝክርን ነቲ ዝተረኽበ ዓወት ድማ ክንዕቅቦን ይግባእ ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ መደበር ቴሌቪዥን ኤሪሳት ንሎሚ ዘዳለናዮ መደብ ኣብ ዝተዛዚሙሎ ብኻልኦት ትሕሶ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ቀንዴል